السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلنا من المقدمين لديك، المقدمين كل ما يقربنا زلفى إليك. سبحانك نستغفرك ونستعينك ونتوكل عليك، ونصلي ونسلم على خير خلق الله سيدنا ونبينا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أسعد الله مساءكم بكل خير. وفي هذا المساء بعد شكر الله سبحانه وتعالى أشكر فضيلة الشيخ عبد الله إمام وخطيب المسجد على هذه المقدمة التي قدم بها، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يكتب أجره وأن يجزي له الثواب، وأن يغفر للشيخ عبد العزيز بن باز، وأن يرحمه فقد دعا له حين ذكره. وهذا من واجب كل أهل العلم في هذه البلاد أن يدعى له رحمه الله وغفر له. في هذا الدرس إن شاء الله تعالى ستنتهي المرحلة الأولى مع المهارة الأولى من المرحلة الأولى مع تطبيقاتها إن شاء الله تعالى. وزف لكم البشرى بأن قد أن مستواكم اتضح، أنه قد تتحسن بشكل ملحوظ، وأن على وشك إن شاء الله تعالى الانتقال إلى مراحل متقدمة تزيد هذا العلم عمقا. وقد بنيت هذا الدرس على شرط قابلية الإتقان إن شاء الله سبحانه وتعالى، ولما أشترط إلا 10 دقائق كل يوم من باب التأمل في صفحة من القرآن الكريم ومحاولة تفكيكها، ما تحتاج إلى أكثر من 10 دقائق إلى نصف ساعة. سنكمل ما كنا قد بدأناه هذا اليوم إن شاء الله تعالى. طبعا قيمة هذا الجزء هو أنه الجزء المغفول عنه في تعليمنا، لأننا نبدأ بتعليم المبتدأ والخبر والفعل والفاعل، وهذه كلها كما ترون هي مقدمات وبنية تحتية للحديث عن هذا العلم. لذلك أوصيكم بهذا خيرا. وستلاحظون إن شاء الله تعالى أنه بعد معرفة هذا سيكون بقية النحو واضحا إن شاء الله تعالى. كان أحد زملائكم يسألني قبل قليل، فقلت له أن ابن هشام قضى حياته كلها رحمه الله من نوابغ النحاة وعلماء النحو، قضى حياته كلها ثم اختصرها بكتاب مغني اللبيب، وسماه مغني اللبيب عن كتب الأعاريب، يعني يغني صاحب اللب والفطنة عن بقية الكتب. وحين تتأمل هذا الكتاب، وقد كتبه مرتين، طبعا كتبه في رحلته للحج، قال ثم فجعت به فقده، وهو عائد من مكة فقده ما وجده، حين وصل مصر ما وجده في ضمن كتبه، قال ثم فجعت به فأعاد كتابته في آخر حياته رحمه الله، وسماه مغني اللبيب عن كتب الأعاريب. وقد ركز على هذا الذي نفعله في درسنا مع هذا. هناك مسألة أخرى، وأن بعض الإخوان طبعا كان الاعتذار عن درس اليوم كبيرا بالعشرات نظرا لحضور معرض الكتاب الدولي في الرياض، فطلبت من الزملاء أن يشاهدوه على اليوتيوب. أيضا من فاته شيء يمكن أن يشاهد الدروس على اليوتيوب، لأن المشايخ جزاهم الله خير رفعوا الدروس السابقة. كما تذكرون أني قلت سابقا إن النحو هو التعامل مع النص كتابة أو تحليلا، وأن النص يتكون من جمل، وأن الجمل تتكون من كلمات، وأن نبدأ بعلم الكلمات ومعرفتها، وحين ننتهي من الكلمات إن شاء الله تعالى سننتقل إلى الجمل، وستكون دراسة الجمل عن طريق ماذا؟ عن طريق النصوص. قلت لكم إن الكلمات في القاعدة العلوية التي وضعها علي بن أبي طالب رضي الله عنه إما حرف إما فعل حسب الترتيب الذي سرنا عليه، وإما حرف معنى، وإما اسم. وقلت لكم إن الأفعال لسنا في حاجة إلى معرفة أعيانها، لأنها تعرف عن طريق علامات دلالية ولفظية، وانتهينا من هذا. والأسماء لا حاجة لأن نعرف أعيانها، لأنها تعرف عن طريق علامات دلالية ولفظية تحدثنا عنها. وعندنا حروف المعاني العلماء ما وضعوا لها علامات، لأنهم قالوا هي التي لا يصلح عليها أو لا تقبل علامات الأسماء ولا علامات الأفعال، فالعلامات هنا عدمية. ثم إن إذا حصيناها خرجنا بكم؟ 50 حرف من حروف المعاني. قلنا عندنا هنا جزء مشترك بين حروف المعاني وبين الأفعال،
وعندنا هنا جزء مشترك بين حروف المعاني وبين الأسماء. عرفنا أن الكلمات المشتركة بين الأفعال وحروف المعاني 3، هي خلا وعدا وحاشا، وتعلمنا كيف نفرق بينها. وعرفنا أن الألفاظ المشتركة بين الأسماء وحروف المعنى هي 13 كلمة، أتينا عليها كلها بفضل الله تعالى إلا كلمة واحدة، وهي ماذا؟ وهي الواو. نكملها اليوم إن شاء الله تعالى، ثم نقف وقفة مع 50 حرفا وننتهي من هذه المرحلة ونبدأ هذه المهارة، ونبدأ في مهارة أخرى إن شاء الله تعالى. هذا من باب ربط هذا الدرس بالدروس السابقة ووضعه في السياق الذي يجب أن يوضع فيه. الواو حين نسأل أي طالب علم نقول الواو وش هي؟ قال حرف عطف، يعني لأنها أقرب شيء إلى ذهنه، وهذا لا يجوز، وإنما يجب أن يعرف خريطة الواو. خريطة الواو، وخريطة الواو كما يسميها رجال التربية والتعليم يقولون الخرائط الذهنية. الواو نجد أن الواو يجب أن ترسخ في ذهنك على أنها ترد في لغة العرب، ترد حرفا وترد اسما. اسم لأن لها مسمى، وحرف لأنه يؤتى بها للدلالة على معنى بعينه. ثم يجب عليك أن تعلم أن الحرف في لغة العرب، الواو الحرفية تأتي على 5 أنواع، على 5 أنواع. النوع الأول هي الواو العاطفة، والمراد بالعطف، العطف مأخوذ من معناه اللغوي اليسير، لأن الخليل رحمه الله والعلماء حين وضعوا مصطلحات النحو وضعوها قريبة سهلة، لا داعي لتعقيدها. لذلك المراد بالعطف هو مثل عطف هذه الورقة، عطف هذه الورقة. فإذا قلت حضر محمد وعلي، فالمراد أن علي ينعطف على محمد بمعنى يجتمع معه في حكم الحضور، في حكم الحضور. فمعنى العطف مأخوذ من هذا المعنى القريب، وسأركز على هذا إن شاء الله تعالى حين نتحدث عن مصطلحات النحاة، كيف أنها قريبة جدا وبمفهومها الدارج بين الناس. فهذا هو المراد بالعطف. إذن العطف بالنسبة إلى الواو هو الحرف الذي يدل على الجمع بين المعطوف والمعطوف عليه في حكم واحد. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم. خلاص واضح الآن أن الواو هنا واو عطف، الواو هنا واو عطف لأنها جمعت بين إبراهيم ونوح في حكم ماذا؟ في حكم الإرسال، في حكم الإرسال. نجد الواو قد ترد والمراد بها ماذا؟ والمراد بها القسم، وهي أشهر حروف القسم. إذن لابد أن نستوعب الفرق أولا بين هذه الواو وبين الواو في قولنا والله نحن البشر نقسم بالله سبحانه وتعالى، وفي قول الله تعالى والضحى والليل إذا سجى، والليل إذا سجى. لاحظوا أن هذه الواو التي تأتي في سياق القسم، تأتي في سياق القسم كما ترون هنا أقسم الله سبحانه وتعالى بالضحى. لذلك أنا سألت قبل أسبوع بعض طلابي في الجامعة، قلت الواو هذه وش هي؟ قال حرف عطف. قلت هل رأيتم أنكم تغيبون عقولكم؟ طيب وين المعطوف عليه أساس؟ وين المعطوف؟ هو حرف عطف يقتضي وجود ماذا؟ وجود معطوف عليه. لذلك أحيانا نحفظ أشياء هكذا لا نفكر فيها. قال حرف عطف، طيب أين المعطوف عليه؟ فواحد من زملائه تكلم قال المعطوف عليه جني ما لا يرى يعني، قال المعطوف عليه من الجن هنا. لذلك هذه الواو واو القسم وعملها حرف جر، لذلك تعرف أنها حرف جر. لذلك الواو حرف جر ومن بعدها اسم مجرور، وهذا هو الذي يعيننا على الإعراب فيما بعد إن شاء الله تعالى. بالنسبة إلى الواو الثانية هذه، لاحظوا معي أنه يمكن أن تكون حرف عطف ويمكن أن تكون ماذا؟ حرف قسم. فإذا جعلناها حرف واحد فقد أقسم، إذا جعلناها حرف عطف فقد أقسم الله سبحانه وتعالى قسما واحد، إلا أنه بعدة أشياء، فأقسم بالضحى والليل. وإذا جعلناها حرف قسم جديد فهذا يعني أن الله سبحانه وتعالى قد أقسم هنا مرة وأقسم هنا ماذا؟ مرة،
إن جعلتها حرف عطف فالمعنى صحيح والتركيب يقبلها، وإن جعلتها حرف قسم جديد فالمعنى صحيح ويقبلها أيضا. إذن نعم، يعني هو التأثير يسير، يكاد يكون محصور عنده، لأن العطف أساساً على نية تكرار العامل، فالمقسم به متعدد، ولكن هل الأيمان متعددة؟ هنا يكمن الفرق. طبعاً إذا حملنا السورة على إرادة التأكيد وتأكيد جواب القسم، فإن الأيمان المتعددة أقوى من اليمين الواحد دون شك. عندنا هذه الواو واو تدل على العطف أو القسم، إذن الواو هي الواو، ولكن لا بد أن تفرق بين معانيها. عندنا واو تدل على المعية، المعية بمعنى المصاحبة، بمعنى المصاحبة، كما في قول الله تعالى أجمعوا أمركم، أجمعوا أمركم وشركاءكم، وشركاءكم. لاحظوا أن هذه الواو لا يصلح أن تكون حرف عطف، لا يصلح أن تكون حرف عطف، لأن معنى أجمعوا هل يمكن أن يتسلط على الشركاء؟ لا يمكن. لذلك أنت إذا قلت سرت وشاطئ البحر أو وجدار الجامع، فلاحظ معي أن سرت هذه أسندت السير إلى نفسك، السير لا يمكن إضافته إلى ماذا؟ إلى شاطئ البحر، لأنه لا يسير. أيضا هنا على هذه القراءة أجمعوا أمركم وشركاءكم، لا يمكن أن نجعل الواو عاطفة، لأنك ما تقول أجمع شريكك، ولكن تقول أجمع أمرك، بمعنى أنك تأمل في رأيك يعني واستقر على رأي واحد. طبعا في القراءة الثانية اجمعوا أمركم وشركاءكم، يجوز الآن في اجمعوا أمركم وشركاءكم أن تكون ماذا؟ أن تكون حرف عطف، لأنه يمكن جمع الأمر وجمع الشركاء. لذلك حين تكون الواو قابلة لأن يقدر مكانها ماذا؟ مع، فإنها تسمى واو ماذا؟ واو المعية. ما فائدة هذا؟ ما فائدة أن تعرف هذا؟ فائدة هذا يترتب عليه فيما بعد أن تعرف تعرب، اللي هو خلاصة النحو. الآن إبراهيم إذا عرفت أن الواو حرف عطف ستعرب إبراهيم اسم معطوف، في حين أن ما بعد الواو إذا عرفت أنها واو قسم ستعربه اسم مجرور، في حين أن ما بعد هذه الواو إذا عرفت أنها بمعنى مع ستعربه مفعول معه. إذن لاحظوا معي أن معرفة حقيقة الواو هي التي تتحكم في إعراب ما بعدها، في إعراب ما بعدها. طبعا متى تكون الواو خالصة للمعية؟ تكون خالصة للمعية إذا كان المعنى لا يجوز تسليطه. علماء السلف يستخدمون هذا، يقول لك تسليط العامل على ما بعد الواو. مثل ماذا؟ أضرب لكم مثال من شعر العرب، يقول وزججنا الحواجب والعيون. وشاعر آخر أيضا جاهلي يقول علفتها، أكرمكم الله، يتحدث عن دابته فيقول علفتها تبنا وماء باردا. فالعلماء تأملوا قضية التسليط. زججنا بمعنى دققنا الحواجب وهو منهي عنه. زججنا الحواجب، هل يمكن أن نقول زججنا العيون؟ لا يمكن. لذلك هذه الواو لا تصلح أن تكون ماذا؟ أن تكون عاطفة. أيضا قضية علفتها تبنا، هذا المعنى مقبول، ولكن هل ينفع أن أقول علفتها ماء؟ إذا لا يمكن التسليط، يسمونها التسليط. لذلك هذه الواو تصبح ماذا؟ تصبح واو معية، فيصبح يقصد أنه أعلفها التبن مع ماذا؟ مع الماء، وأن هذا زجج الحواجب مع العيون، يعني بحيث أنها تكون متناسبة مع شكل العين نفسه. لذلك صارت الواو هنا واو معية على هذا الحد الذي ترونه. إذن الواو هنا حرف وهنا حرف وهنا حرف، ولكن التفريق بينها يترتب عليه ماذا؟ يترتب عليه فوائد أخرى. عندنا الواو
التي تليها هي واو ماذا؟ واو الحال. والمراد بواو الحال، سنستغل هذه المساحة. المراد، ثم نعود للاسم. المراد بواو الحال هو أن يأتي جملة تامة، ثم يأتي واو، ثم بعد هذه الواو جملة. علاقة هذه الجملة بهذه الجملة التامة، جملة تامة، أنها تكشف حال إما الفاعل أو المفعول هنا. لذلك في قول الله تعالى: ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم. هذه جملة تامة، جملة تامة، خرجوا من ديارهم. ثم قال الله سبحانه وتعالى: لاحظوا، هم ألوف. هنا وهم ألوف، وهم ألوف. هذه جملة هم ألوف هذه تكشف الحالة التي كانوا عليها أثناء ماذا؟ أثناء القيام بالحدث، تكشف الحالة التي كانوا عليها. لذلك شوفوا مصطلح الحال من المصطلحات القريبة جدا، وأكثر العبارات التي نستخدمها في حياتنا: كيف الحال؟ كيف الحال؟ كيف الحال؟ الحال دائما هو سؤال يبدأ بكيف. لذلك لو سألتكم كيف حالهم حين خرجوا من ديارهم؟ ألوف، هم ألوف. لذلك تقول: والله جانا فلان وهو زعلان. تستخدمون هذا في لهجتنا، تقول: والله جاني وهو زعلان. وهو زعلان، هذه الواو واو ماذا؟ واو حال. ليس مرادك العطف، وإنما مرادك كشف الحالة التي كان عليها وقت ماذا؟ وقت مجيئه. إذن عندنا الواو الحالية. الواو الأخيرة وهي واو مهمة جدا لنا في هذه المنطقة. الواو مهمة جدا لنا في هذه المنطقة، وهي الواو التي تدل على معنى ليش؟ على معنى الجمع، وتختلف عن الواو التي هي اسم، التي هي اسم. أمسح هذه خلاص، أظنها واضحة أمامكم في الأوراق. طيب، عندنا الواو التي هي اسم، والواو التي هي حرف وتدل على الجمع، يجب أن لا يحدث الخلط بينها. عندنا الواو التي هي اسم هي واو الجماعة التي تدل على الجماعة، كما في قول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله. آمنوا. لاحظوا معي أن هذه الواو لها مسمى، وهو جميع من يخاطب بهذا الفعل. يا أيها الذين آمنوا آمنوا. لاحظوا أن الواو هنا هي واو الجماعة، ولها مسمى، وهي هنا اسم، ولها إعراب تكون فاعل كما ترون هنا. وهذه لا إشكال فيها، ولكني ذكرتها قبل أن أذكر الواو الحرفية التي هي للجمع حتى لا يحدث الخلط بينهما. لاحظوا معي في قول الله تعالى: وأسروا النجوى الذين ظلموا. ممتاز. لاحظوا معي في هذه الواو، هذه الواو قطعا هي واو ماذا؟ هي واو الجماعة، لأنها جاءت تعبر عن الذين ماذا؟ ظلموا، فهو تعبير عنهم ويعود إليهم. لكن تأملوا معي هذه الواو التي في أسروا. لاحظوا، هل يمكن الاستغناء عنها؟ يمكن الاستغناء عنها. وأسر النجوى الذين ظلموا. إذن من الذي أسر؟ الذين ظلموا. إذن الذين ظلموا هي ماذا؟ هي الفاعل، هم الذين أسروا، فهو الفاعل. فهذه الواو قال العلماء عنها، وأنا أحترز هنا وأقول أنا لا أشرح على حد ذكر المسائل الخلافية، وإنما أشرح على الراجح، على الراجح، لأن هذه مسألة خلاف طويل. هذه الواو قالوا هي حرف
للدلالة على ماذا؟ للدلالة على الجمع. والفرق بين الحرف الدال على الجمع وبين واو الجماعة أن الحرف الدال على الجمع يمكن الاستغناء ماذا؟ يمكن الاستغناء عنه. طيب، ما علاقة هذه الآية بلهجتنا التي نتحدثها؟ سيبويه مثل لهذه الآية بمثال، قال كقول العرب أكلوني البراغيث، ثم صارت أكلوني البراغيث النامس، ثم صارت النحاة فيما بعد يقولون لغة أكلوني البراغيث. المراد بلغة أكلوني البراغيث هي لغة مستعملة عندنا وفي لهجتنا من العصر الجاهلي إلى الآن، لذلك قالوا على لغة الأزد. المراد بها لغة الأزد، هذه لغة أكلوني البراغيث. ما المراد بها؟ شوف أي واحد من أولادك تقول روح شوف افتح الباب، جو الضيوف ولا ما جو؟ ما تقول جاء الضيوف، وبعدين يرجع يقول لك الضيوف جو الضيوف، ولا ما يقول ضربني الأولاد، يقول ضربوني الأولاد. فالمراد بهذه اللغة هو أن يأتي الفعل زائد فاعل، ثم يتصل الفعل بحرف يدل على ذلك ليش؟ يدل على ذلك الفاعل. لذلك الأصل الآن أن يقول ضربني الأولاد. عندنا الفعل ضرب وعندنا الأولاد، ولكنه يصل بهذا الفعل حرف يتناسب مع هذا الفاعل فيقول ماذا؟ يقول ضربوني. إذن هذه الواو التي يمكن أن يستغنى عنها هل هي الفاعل؟ ليست الفاعل، وإنما هي حرف يدل على أن الفاعل ماذا؟ جمع. ويمكن أن تكون في المثنى، لذلك ضربني الولدان لو أردنا أن نأتي بها على لغة الأزد التي سماها العلماء بهذا المثال الذي وضعه سيبويه، صار عندهم من مصطلحات النحاة لغة أكلون البراغيث. لو أردنا أن ننطقها على لغة الأزد ستصبح ماذا؟ ضرباني الولدان، وستصبح هذه الألف علامة ماذا؟ علامة التثنية وليست ألف الاثنين، لأن هذا هو الفاعل. وبهذا نكون قد عرفنا أن الواو الحرفية تأتي على 5 أوجه، وأن الواو الاسمية تأتي على وجه واحد، وهو أن تكون واو ماذا؟ وهو أن تكون واو جماعة. هذه المعرفة لأنواع الواو لا بد منها. أذكر هنا بقول الشاطبي رحمه الله نقلا عن أسلافه أنه لا يكون العالم عالما إلا ب4 شروط. وهذا الشاطبي اللي يتكلم أبو إسحاق، لا يكون العالم عالما إلا ب4 شروط. لاحظوا الجزء الذي طالب بحفظه، قال الإحاطة يعني على سبيل الحفظ بأصول ذلك العلم، بالأصول. مثل هذا من الأصول. العالم حين يسأل عن الواو يأتي بالخريطة الإجمالية، لأن هذه هي الأصول. هذا هو المراد بالأصول، يعني التي تعود إليها جميع الواوات في كتاب الله تعالى. فيقول الواو إما أن تكون حرف وإما أن تكون اسم، وإذا كانت حرف فهي على 5 أنواع، كذا وكذا وكذا. فهذا هو مراده بالإحاطة بأصول ذلك العلم، وهذا ينطبق على كل علم وليس على علم النحو وحده. ثم قال الشرط الثاني حسن العبارة عنه، وهو أن تستطيع أن تعبر عن هذا العلم. لذلك أنا أنصحكم هذه الخرائط التي رسمتها لكم هنا هي تطبيق لقوله رحمه الله الإحاطة بأصول ذلك العلم. وبهذا نكون قد أنهينا الحديث عن جميع الكلمات المشتركة بين الأسماء والحروف. وأريد الآن بعد أن أستمع إلى أسئلتكم واستفساراتكم أن نقف وقفة تمهيدية مع 50 حرفا التي قلنا ما لا يكون إلا حرفا، حتى أنبهكم على بعض الأمور فيها إن شاء الله تعالى. أفتح المجال الآن إذا فيها أسئلة واستفسارات قبل أن أبدأ في هذا. تفضلوا يا أساتذة. نعم، أحسنت. هذه الواو واو ربا.
القسم في الورقة الاستئناف يفرق بينها ولا؟ الورقة إذا ناقصة. الاستئناف ونص القسم. أي ماشي. نعم، يضاف القسم معذرة. هذه الورقة ناقصة يبدو. الذي أعدها بقي عندنا القسم يضاف على هذا. والمراد بالاستئناف سيأتي إن شاء الله تعالى. أما الإجابة عن سؤال الأستاذ قال وليل كموج البحر، فهذه الواو يسميها العلماء واو رب، لأنها ترد نائبة عن ماذا؟ نائبة عن رب. طبعا رب المراد بها طبعا على أن هذه المسألة خلافية، هي حرف يراد به ماذا؟ التقليل. لذلك حين تقول رب أخ لك لم تلده أمك، وقد ذكرناها في حروف المعاني، فإن المراد هو التقليل. رب أخ لك لم تلده أمك. من طرائف الشيخ الحضراني رحمه الله أنها قد سمعت هذا يعني في شريط مصور في أبها قبل 40 سنة. الشيخ الحضراني كان يقود المجاهدين ضد الاحتلال البريطاني في اليمن فأسقط طائرة، فيفتخر بنفسه عند الإمام يحيى حميد الدين بأنها أسقط طائرة ببندق يعني، فيقول ربما طائرة أسقطتها، يقول لها الإمام، والإمام كان من أهل العلم، ربما للتقليل. يذكره يقول ترى ربما للتقليل، يعني تراك لم تفعلها إلا مرة، يقول ربما طائرة أسقطتها، فيقول الإمام يحيى ربما للتقليل. فرد عليه الشيخ يبغى يخبره أنه عالم بخلاف النحو، قال أنا على مذهب ابن مالك، لأن ابن مالك ربما لماذا؟ للتكثير، أن ربما للتكثير، لكن لا أريد أن أخوض في التفصيلات. لذلك هذه الواو تسمى واو رب، وهي تجر، وهي أقرب شيء لواو ماذا؟ لواو القسم، وسوف تأتي عند حديثنا عن الحروف العاملة إن شاء الله تعالى، وهي المرحلة الثانية التي ستأتي قريبا الأسبوع القادم إن شاء الله. لا، الاستئناف تبقى، والمراد بالاستئناف لنبين لكم ونقر في الأرحام هو استئناف كلام جديد، وسوف يأتي، لأن درس الأسبوع القادم إن شاء الله سنخصصه لماذا؟ إحنا انتهينا الآن من التقسيم، سنبدأ الأسبوع القادم ندرس ماذا؟ الحروف 66 حرف هذه سنقسمها إلى مجموعات، فيصبح حفظها سهل جدا. يعني 66 هذه يشيلوا منها 20 حرف، هذه كلها حروف جر، يبقى كم؟ يبقى 46. ثم سنأخذ منها 6 سنضعها حروف نداء، ثم نأخذ حروف ناسخة 7، فستصبح على شكل مجموعات وتصبح ميسورة إن شاء الله تعالى، ونحدد لكل مجموعة عملها. وهذا هو درس الأسبوع القادم إن شاء الله تعالى. بعد ما ننتهي من الحروف الأسبوع القادم أيضا ما الذي ينبغي معرفته عن الأفعال، ما الذي ينبغي معرفته عن الأسماء، ثم ننتقل إلى معرفة الجمل إن شاء الله تعالى. الشركاء ما يجمعون؟ نعم، لكن أجمع. إذا قلت أجمع أمرك، هناك فرق بين الإجماع وبين الجمع. أنت أقول اجمع زملائك ماشي، لكن أجمع أمرك بمعنى أزمع، بمعنى أن ترسوا على رأي واحد. أجمعوا أمركم، خلاص اتفقوا يعني على رأي واحد. طبعا في القراءة الأخرى اجمعوا، الواو يمكن أن تكون حرف عطف ويمكن أن تكون واو معية، لا فرق. تفضل. لا، ما تعرف فاعل. الفاعل أسر النجوى الذين ظلموا، الفاعل هو الذين، وإنما الواو نقول حرف جمع لا محل له من الإعراب. والفرق بينه وبين واو الجماعة هو أنه يمكن الاستغناء عن هذا. لذلك في قول الرسول صلى الله عليه وسلم، وهذه ما ذكره ابن مالك في الجامع الصحيح، في شواهد الجامع الصحيح، قال
يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار. وين فاعل يتعاقب؟ ملائكة. إذن الواو هي حرف للجمع بدليل أنه يمكن الاستغناء عنه، فبدل ما تقول يتعاقبون فيكم ملائكة يتعاقب فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار. والعلماء يقولون إن القرآن في قول الله تعالى وأسروا النجوى قد أخذ بلغة الأزد، ينصون على هذا، يقولون وهذا على لغة الأزد وبعض القبائل الأخرى مثل بعض بالحارث وغيرهم. في أسئلة أخرى؟ تفضل. ما تعمل ما بعدها إلا واو القسم تعمل فيما بعدها، وسيأتي إن شاء الله تعالى الحديث عن واو رب أنها تعمل بالنيابة، لأن رب حرف جر فما ينوب عنها يعمل. أما باقيها طبعا لا أريد أن تستعجل الأمور، سأحدثكم الأسبوع القادم عن شيئين: المعنى الوظيفي والمعنى الإضافي، وهذا سيرتب الأمور بطريقة أفضل في أذهانكم. لا أريد أن نتجاوز المرحلة. المراد من المرحلة تفكيك اسم أو فعل فقط. الأسبوع القادم سنخوض في شيء أدق إن شاء الله. نعم. قول الله تعالى ما لكم تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين. نعم. عمل هذه الواو هي عاطفة على ما قبلها، لأن الواو تعطف المفرد على المفرد وتعطف الجملة على الجملة، وهذا أيضا يأتي في حينه إن شاء الله تعالى. في أسئلة أخرى؟ تفضل. نعم. أنت إيش تضعها من أي أنواع الواوات الحرفية؟ تبت يدا أبي لهب وتب. لا عطف. تبت يداه وتب هو كله. لذلك من باب عطف الجملة على الجملة. طيب انظروا معي فيما لا يكون إلا حرفا على أساس ننهي هذه المسألة. نعم. والله ما أدري عن الإخوان هم يشترطون وضع. كان اللي ورا يسمعون ما أدري كما تحبون. طيب افتحوا معي على صفحة 8. لاحظوا معي إن في صفحة 8 عندنا لها 4 أنواع، هي كلها حروف. إن في أنواعها 4 هي حروف، ولكنها وردت على 4 أنواع. لذلك من المهم في هذه المرحلة هو أن نتعلم كيف نفرق بين أنواع إن، لأن اللفظ واحد والحقيقة مختلفة، وهذا الدرس يكمل ما كنا قد بدأنا به. انظروا إلى إن في قول الله تعالى إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. وانظروا إلى قول الله تعالى إن الكافرون إلا في غرور. وانظروا إلى قول الله تعالى وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. ثم قارنوا بينها وبين قول الشاعر ورج الفتى للخير ما إن رأيته على السن خيرا ما يزال يزيد. طيب لاحظوا معي لم نذكر إن هذه في المشترك لأنها ليست مشتركة بين اسم وحرف ولا بين اسم وفعل، فهي هنا حرف وهي هنا حرف وهي هنا حرف وهي هنا حرف. إذن من ناحية إعرابها ليس عندنا إشكال لأنها حرف في المواطن الأربعة، ولكن التفريق بين حقيقتها مهم جدا. لاحظ إن
وستلاحظون بعد الكشف عن حقيقتها أن هذا يتعلق بإدراكك لماذا؟ بإدراكك للمعنى، الدلالة. إن ينتهوا يغفر لهم. ما شرط الغفران؟ الانتهاء. إذن إن هنا حرف ماذا؟ حرف شرط. طيب، ما فائدة أن نعرف أن إن حرف شرط؟ يعني ما فائدة هذه المرحلة التي يغفل عنها؟ أنك ستعلم أنها تجزم فعلين، وأنت إذا عرفت أنها تجزم فعلين ستعرب هذا فعل مضارع مجزوم بإن وهذا فعل مضارع مجزوم بإن. حين تبني الكلام فإنك حين تأتي بإن الشرطية ستعلم أن فعلها فعل شرطها وجواب شرطها حقه ماذا؟ الجزم. وهذا ما نبينه إن شاء الله تعالى في المعاني الوظيفية والإضافية للحروف فيما يأتي. إذن مهم في هذه المرحلة هو أن تفرق بين إن التي هي شرطية هنا وبين إن الكافرون إلا في غرور. هل في هذه الآية هي معنى للشرط وترتيب شيء على شيء؟ لا. لكن إن هنا تستطيع أن تضع مكانها ما الكافرون إلا في غرور، والمراد من هذا الأسلوب هو ماذا؟ هو الحصر. والحصر له طريقتين من ضمنها النفي، الجمع بين النفي والاستثناء، الجمع بين النفي والاستثناء. إذن عندنا في القرآن الكريم ترد إن شرطية وترد إن نافية. من لوازم إن النافية أنها مقترنة بماذا؟ بالاستثناء، وأنه يصح تقدير ماذا؟ تقدير ما بعدها. هذه تجعلها في ذهنك. لذلك إن كل نفس لما عليها حافظ، لما هذه حرف استثناء، وإن التي قبلها هي إن ليش؟ النافية التي يمكن أن تضع مكانها ما. إذن التفريق يكون بالمعنى ويكون بالبديل. لاحظوا، يكون بالبديل. من الدلائل على إن النافية وأنه يمكن استبدالها بماذا؟ استبدالها بما، وقد وردت في القرآن الكريم كثيرا إن هذه النافية. ثم إذا علمت أن إن النافية لا عمل لها فستعلم أن الكافرون هذه إعرابها إن شاء الله تعالى مبتدأ، لأن هذه لا تؤثر بمعنى أنه ليس لها معنى وظيفي، وإنما معناها إضافي كما سأبين لكم الأسبوع القادم إن شاء الله تعالى. طيب، عندنا إن هذه المخففة من الثقيلة، هذه قصتها غريبة. المخففة من الثقيلة، إن هذه أصلها إن ثم خففت فأصبحت يسمونها إن المخففة من الثقيلة. طيب، كيف أستطيع أن أكتشف أن إن هذه مخففة من الثقيلة؟ هنا عرفنا أن عندنا شرط وجواب، هنا عرفنا أنها ملازمة للاستثناء وأنه يصح أن نجعل مكانها ما. طيب، هنا شوفوا المقياس الذي به تعرف أن إن مخففة هو أنه يمكن إعادتها إلى الحالة الأولى، وهي ليش؟ وهي التثقيل. طبعا إذا عدتها إلى التثقيل فإنها حين خففت حذف اسمها الضمير المتصل بها، لذلك أنت إذا عدتها إلى التثقيل فإنها تقبل عود الضمير الذي حذف. لذلك إن وجدنا سيصبح تقديرها إننا وجدنا أكثرهم فاسقين. هذا هو أصل الآية، إننا وجدنا أكثرهم فاسقين. ماذا يحدث عند التخفيف؟ يحدث عند التخفيف، هذا في سنن العرب في كلامها، أن الضمير ماذا؟ يحذف، وأن النون تخفف. إذن هذا الأمر الأول الذي يحدث، وهذا الأمر الثاني. الأمر الثالث أن يؤتى بعدها عند التخفيف بماذا؟ بلام. هذه اللام هي لام ماذا؟ لام التوكيد، وتسمى اللام المزحلقة أو لام إن، ليكون وجود هذه اللام دليل وقرينة وعلامة على أن إن هذه هي إن المخففة. لذلك إن وجدنا أكثرهم لفاسقين أصلها إننا وجدنا أكثرهم فاسقين. ماذا حدث؟ حذف الضمير وخففت النون، والتخفيف يقتضي وجوبا المجيء بماذا؟
المجيء باللام التي تسمى اللام المزحلقة أو لام إن التي سنسلط عليها الضوء إن شاء الله تعالى عند حديثنا عن اللامات. الفرق بين إن في هذه الآيات الثلاث وبين إن في قول الشاعر وورجي الفتى للخير ما إن رأيته، نجد أن إن هذه يمكن أن يستغنى عنها، ولذلك نصفها بأنها ماذا؟ زائدة. هل مرادنا بالزائدة هنا الحشو الذي يعيبه النقاد على الشعراء؟ لا، ليس المراد الزيادة هنا الحشو، وإنما المراد أنها لا تؤثر على المعنى ولا على أصل المعنى؟ لا تؤثر على أصل المعنى. لذلك رج الفتى للخير ما رأيته يزيد خيرا مع تقدم سنه. ولكن إن هذه وهي زائدة أتت لإضافة معنى على العبارة، وهو معنى الفورية، يعني من فور رؤيتك له، وهذا هو المراد بإن هذه، وقد حكموا عليها بأنها زائدة. إذا لاحظوا معي أن حروف المعاني هي مفتاح لتعلم النحو، ولا بد أن يعني هذا يدخل في تدبر كتاب الله سبحانه وتعالى، أن تنظر كل ما قابلت إن تنظر هل هي شرطية أو نافية أو مخففة من الثقيلة أو زائدة. بالأمر الثاني إذا رجعنا لقضية ما الذي يحفظ من العلم، تحفظ هذه الأصول. فإذا سئلت عن إن تقول إن في لغة العرب ترد على 4 أنواع هي كذا وكذا وكذا وكذا. لاحظوا معي يا إخوان أن بعدها مباشرة أيضا جاءت تفضل. هل من معانيها الفورية؟ لا، نحن قلنا إن الزيادة في إن وفي أن يعني الألفاظ الزائدة تأتي لمعان هي غير قطعية، لأن علماء السلف قالوا هذه الأحرف زائدة، فمنهم من قال زائدة للتوكيد، ومنهم قال زائدة للدلالة على فورية الحدث، ولكن الذي يميزها في كل المواضع أنها زائدة يمكن أن يستغنى عنها، يمكن أن يستغنى عنها. في أسئلة أخرى؟ كيف تعرف؟ أنه يمكن الاستغناء عنها، يمكن أن تحذف. وين الأولى؟ ما في واحدة ولا واحدة من الباقيات يمكن أن تحذف. التي يمكن أن تحذف هي الزائدة فقط. ها؟ انت يعني ما في هذه اللي ممكن نستغني عنها. لاحظ ما ينفع انك تحذف هذه، لانك لو حذفتها ذهب معناها التوكيد، ولا يجوز ان تقول وجدنا اكثرهم لفاسقين، لان هذه اللام اتي بها مقارنه لان، ووجودها واجب. ولاحظ هنا ما ينفع ان تقول الكافرون الا في غرور، لان الا هذه ملازمه لان حتى يتم معنى الحصر. ولاحظ معي هنا إن ينتهوا يغفر لهم، لو قلت ينتهوا يغفر لهم لازال معنى الشرطية اللي هو ترتيب الغفران على الانتهاء، لكن هنا يمكن أن تحذف دون أن يتأثر أصل المعنى. واضح؟ طيب تفضل الشيخ. طبعا العلماء تكلموا في هذا، والحقيقة أنه يقدر ضمير شان. هناك مسألة أعلى من هذه المسألة، وهي هل تعمل إن المخففة أو لا تعمل. لا أريد أن أخوض في هذا الآن، لأن الهدف الآن هو ماذا؟ اسم فعل حرف، وأن تحدد نوع في الآية أو في الشاهد. ينطبق على هذا البيت الزيادة في المبنى زيادة في المعنى؟ يعني هذه قاعدة ليست مضطردة، أن الزيادة في المبنى زيادة في المعنى ليست مضطردة، ولكن على كل حال زيادة إن هنا لها أثر معنوي دون شك، ولكن لا يسلم بهذه القاعدة أن الزيادة في المبنى، لأن لو كانت الزيادة في المبنى زيادة في المعنى لما كان لمعنى قول العلماء وهذه حشو، بمعنى أنها زائدة لا فائدة منها. وبعض من حاول أن يلبس، مثلا يتحدث عن فخر عليهم السقف من فوقهم، يقول السقف لا يكون إلا فوق، فما فائدة من فوقهم، فما فائدة من فوقهم. لاحظوا ونحن في هذا المسجد لو خر السقف من تلك الجهة يصح أن تقول خر عليهم السقف،
ولكن لن تقول خر عليهم السقف من فوقهم إلا إذا سقطت القبة. لذلك المراد أنه خر عليهم السقف ووقع عليهم وقوع يدفع الاحتمال. لذلك القرآن الكريم فيه أشياء كثيرة الهدف منها هو دفع ماذا؟ هو دفع الاحتمال، ما هو الالتباس، دفع الاحتمال، دفع الاحتمال. لأنه لو قال كنا في المسجد وخر علينا السقف، فحين أقول هذا الكلام يعلم أني قد سلمت أساسا من أني قد سلمت من وقوع هذا السقف. لكن سيقول غيري عني لو سقطت القبة خر عليه السقف من فوقه، لذلك وقعت عليه. لذلك يعني الزيادة محكومة بسياقاتها. إلى الكافرون إلا في غرور، إلا هنا ما هي بالتوكيد إلا في غرور. لاحظ أنت فهمت قول العلماء الحصر، فهمتها أنت على أنه توكيد. لاحظ إذا قلت الكافرون في غرور، ما الفرق بينها وبين ما الكافرون إلا في غرور؟ هل هو توكيد ولا حصر؟ حصر. إذن حصر الكافرين في ماذا؟ في هذه الحالة وهي الغرور. لذلك أنت فهمتها أنها توكيد. لا، هو نفي واستثناء. تفاعل النفي مع الاستثناء أنتج معنى الحصر. لذلك هناك فرق بين محمد الرسول صلى الله عليه وسلم وما محمد إلا الرسول. حين أقول الآن عندي 100 ريال، هل هذا يمنع وجود 100 أخرى؟ لا. طيب إذا قلت ما عندي إلا 100، لاحظت كيف اتضح المعنى الآن بالمثال المادي. طيب في أسئلة أخرى؟ طيب ننتقل إلى أن ونشوف كيف أن أيضا تختلف قبل أن ننتقل من هذه المرحلة، حتى تعلم الحروف التي ترد على أكثر من معنى والحروف التي ترد على معنى واحد. ونكون جاهزين إن شاء الله تعالى الأسبوع القادم لتقسيم الحروف. طبعا محاضرة واحدة إن شاء الله تعالى نقسم فيها الحروف، وأحضر لكم مذكرة فيها تقسيم هذه الحروف. هي الآن 66 حرف، تتقسم في مجموعات، فيكون حفظها إن شاء الله تعالى في غاية اليسر. لاحظوا معي في قول الله تعالى وأن تصوموا خير لكم. وقول الله تعالى ونعلم أن قد صدقتنا. وقول الله تعالى أوحينا إليه فأوحينا إليه أن يصنع الفلك. وقول الله تعالى فلما أن جاء البشير. لاحظوا أن يا إخوان في هذه الآيات نجد أن هي أن من حيث لفظها أن، وليس عندنا إشكال في تحديد معناها، لأن أن لا في تحديد نوعها، لأن أن لا تكون إلا حرفا. فستقول هنا هي حرف وهنا حرف وهنا حرف وهنا حرف، ولكن يجب أن تعلم أنها في المواضع الأربع مختلفة، كل أن مختلفة عن الأخرى. لاحظوا معي وأن تصوموا خير لكم. أن هذه يسميها العلماء مصدرية، وقد شرحت لكم في درس سابق المراد بالمصدرية، وهو أنه يمكن الاستغناء عنها وعن الفعل الذي بعدها بمصدر ذلك الفعل. يمكن الاستغناء عنها وعن الفعل الذي بعدها بمصدر ذلك الفعل. درسنا ما المصدرية في الماء، وقلنا إن ما يمكن أن تكون مصدرية، يمكن أن تكون مصدرية. أيضا أن يمكن أن تكون مصدرية، لذلك تستغني عن أن تصوموا فتقول صيامكم خير لكم، لأنه أمكن الاستغناء عن أن والفعل الذي بعدها بمصدر ذلك الفعل حكمنا عليها بأنها مصدرية. ما الذي سيترتب على ذلك؟ أن حين نذكر الحروف التي تنصب الفعل المضارع سنقول أن المصدرية، إذن الفعل الذي بعدها
هو فعل مضارع منصوب، لذلك يترتب على هذا معرفة إن شاء الله تعالى. لاحظ: ونعلم أن قد صدقتنا. لاحظوا هنا أن دخلت على فعل مضارع وأمكن الاستغناء عنها وعن الفعل المضارع بمصدر ذلك الفعل. ونعلم أن قد صدقتنا. العلماء قالوا هذه هي أن المخففة من الثقيلة. العلامة التي تدلك على المخففة من الثقيلة هو أنه يمكن إعادتها إلى سابق عهدها، وهو ماذا؟ التثقيل. وإذا عدتها إلى التثقيل فيجب أن تعيد ما حذف بسبب التخفيف. لذلك ما أصل هذه الآية ولا تبديل على كلام الله تعالى: ونعلم أنك قد صدقتنا. ممتاز. انظروا إلى قول الله تعالى: علم أن سيكون منكم مرضى. أن هذه شنوعها؟ علم أن سيكون منكم مرضى، مخففة. علم أنه سيكون منكم مرضى، إلا أنه عند التخفيف حذف هذه الهاء فبقيت أن المخففة وحدها. المخففة وحدها. طبعا بعض العلماء خالف في أن هذه وقال أنه يمكن أن تجعل مصدرية، وأن يكون المراد ونعلم صدقك. هذه الآية قد تحتمل هذا، ولكن في قول الله تعالى: علم أن سيكون منكم مرضى، يعني العلماء رجحوا أن هنا مخففة من الثقيلة. أي ماذا؟ أي أنه، لأن إذا قلنا علم كون فإنه قد سقط معنى ليش؟ معنى الاستقبال. والقرآن كما قال ابن جني: يتخير له ولا يتخير عليه، يعني حين يدور الأمر بين شيئين فإنه يتخير له الأقرب إلى الدلالة القرآنية حتى لا نقع في القول على الله تعالى بغير علم. لاحظوا معي أن هذه جديدة: فأوحينا إليه أن اصنع الفلك. قالوا أن هذه تفسيرية، والمراد بأن التفسيرية أنها تقع بين إجمال وتفصيل. بين إجمال وتفصيل. بين إجمال وتفصيل. لذلك أن هذه تقع بين المفسر والمفسر. لذلك لو قال فأوحينا إليه، فما تفسير وما دلالة وما مضمون وما محتوى هذا الوحي؟ اصنع الفلك. لذلك يقولون إن هذه تفسيرية. لذلك في قول الله تعالى في الموضع الآخر: فانطلقوا وهم يتخافتون. إيش معنى يتخافتون؟ لا يتهامسون. يتخافتون لأن المخافة عكس المجاهرة. المجاهرة. يتخافتون. الله سبحانه وتعالى كشف لنا ايش كانوا يقولون. يتخافتون. ايش كانوا يقولون؟ لا، ما كانوا يقولون أن، ما قالوه أبدا. أن ما قالوه. قالوا لا والله ما قالوه. قالوا لا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. كلامهم يبدأ من عند ماذا؟ من عند لا. التخافت اللي بينهم: لا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. لذلك الله سبحانه وتعالى أخبرنا بما كانوا يتسارون به. يتخافتون لا يدخلنها. فسر هذا التخافت فأتى بين المفسر والمفسر بماذا؟ بأن. فقالوا أن هنا تفسيرية لا محل لها من الإعراب. أن الرابعة هي أن الزائدة. قلنا دائما الدلالة على الزائد هو أنه يمكن الاستغناء عنه، لأنه لا يؤثر على ليس المعنى، لا يؤثر على أصل المعنى، وإلا فإن له فائدة، وليست زيادة على سبيل الحشو الذي لا فائدة منه. لذلك الفرق بين قول الله تعالى: فلما أن جاء البشير، وبين قولنا: فلما جاء البشير بإسقاط أن. المعنى الأصلي واحد. المعنى الأصلي واحد، لكن ما فائدة أن هذه؟ هي زائدة يمكن الاستغناء عنها. ما معناها؟
بعض العلماء قالوا أن الهدف منها التوكيد، وبعضهم قال الهدف منها الدلالة على ماذا؟ على الفورية، بمعنى أنه بمجرد وصوله إلى يعقوب عليه السلام ألقى القميص على وجهه، وبمجرد إلقاء القميص ارتد بصيرا. كانت هذه الوقفات مع هذه الأنواع. وبهذا الكلام نختم الحديث عن المهارة الأولى من المرحلة الأولى، وهو معرفة الكلمات أو علم الكلمات، اللي هي المرحلة الأولى. انتهينا من المهارة الأولى وهي تحديد نوع الكلمة، مع وجود مهارة دائمة مستمرة وهي قضية التفكيك كما اتفقنا. الأسبوع القادم إن شاء الله تعالى سننتقل لتقريب الصورة من حروف المعاني والإتيان عليها إن شاء الله تعالى. في الحروف اللي هي المهارة الثانية، ما الذي يجب أن تعرفه في حروف المعاني؟ يجب أن تجيب عن 3 أسئلة. إذا أجبت عن 3 أسئلة فقد بإذن الله تعالى أدركت علم حروف المعاني. ما معنى الحرف؟ طبعا أنا أتكلم الآن على اعتبار أن وصلنا إلى ماذا؟ وصلنا إلى أنك أنت قلت هذا حرف، انتهينا من قضية الاستنباط، خلاص وصلنا إلى أن هذه الكلمة حرف. طيب ما الذي ينبغي عليك؟ الإجابة عن 3 أسئلة. ما معناه؟ هل له عمل؟ ما عمله فقط. أما قضية تحرير الإعراب في جميع الحروف، حرف كذا مبني لا محل له من الإعراب، جميع الحروف دون استثناء. ولكن يجب أن تعرف 3 أمور دقيقة ينبني عليها شيء آخر. ما معناه؟ هل له عمل؟ طبعا هل له عمل هذه إجابتها إما بنعم أو لا. إذا ما معناه؟ هل له عمل؟ ما عمله. هذه الأسئلة ال3 التي يجب أن نعرفها عن الحروف إن شاء الله تعالى. سنستغل الوقت المتبقي في إجراء تطبيق على هذه المهارة، اللي هي مهارة التفكيك وتحديد النوع، ثم نستمع إلى الأسئلة والاستفسارات إن شاء الله تعالى. أرجو ألا نبدأ في المهارة الثانية إلا وقد حاولت أن تبلغ أقرب نقطة من الإتقان في المهارة الأولى. طبقنا على الفاتحة وطبقنا على المعوذتين، واليوم نكتب. نعم تفضل. الحروف اللي فيها زي مثلا حتى 3 معاني إن شاء الله تعالى هذه نسلط الضوء عليها في الدرس القادم، اللي هو خاص بماذا؟ بتقسيم الحروف إن شاء الله تعالى. تفضل يا شيخ. نطبق اليوم على، طبعا اللي يريد أن يخرج ما يحتاج إلى الإذن، الله يجزاكم خير. نطبق على سورة الإخلاص. نشوف قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ونأخذ معها سورة الكافرون.
طيب المراد من المرحلة التي أنهيناها هذا اليوم هو أن يتقن كل واحد التفكيك والتصنيف. لو أخذنا سورة الإخلاص الآن كم فيها كلمة؟ كم؟ 18 كلمة. طيب نشوف. قل كلمة، هو الله أحد، الله كلمة، الصمد كلمة، لم كلمة، يلد كلمة، الواو كلمة، لم كلمة، يولد كلمة، الواو كلمة، لم كلمة، يكن، اللام كلمة، والها كلمة، وكفؤا كلمة، وأحد. ممتاز، انتهينا من التفكيك. نشوف الآن تحديد نوع الكلمة. قل اسم، اسم، حرف، فعل، حرف، حرف، فعل، حرف، حرف، فعل. ممتاز. الهاء حرف، هذه مشكلة. اللي بقي يقول الهاء حرف مشكلة. اسم تعود على من لم يكن له؟ على الله. إذا لها مسمى ولا ما لها مسمى؟ ممتاز. كفؤا اسم، أحد اسم. ممتاز ممتاز. هذه المرحلة التي نريد أن نصل إليها. طيب سورة الكافرون كم كلمة؟ 38. طيب يلا نشوف. قل يا أيها، أي كلمة. ممتاز. الكافرون كلمة، لا كلمة، اعبدوا كلمة، ما كلمة. ممتاز. تعبد كلمة، والواو كلمة، والنون كلمة. ممتاز. طيب ليش فصلنا هذه وما فصلنا الكافرون؟ ممتاز، هذه مهمة. الكافرون هنا لاحظوا معي، تعبد لها دلالة لوحدها ولا لا؟ تدل على الحدث، والواو تدل على المحدث الذي عبد، أليس كذلك؟ والنون علامة الرفع، علامة الرفع. تعبدون أصلها تعبدوا، لكن أتينا بالنون للدلالة على الرفع. لكن الكافرون لو أخذنا الكافر لوحدها، هل الواو تدل على جماعة فعلوا شيء؟ ولكن الكلمة كلها تدل على الجماعة، لذلك الجمع لا يقسم، الجمع لا يقسم. ممتاز. الواو لا، أنتم كلمة، عابدون كلمة، ما أعبد، الواو كلمة، لا أنا عابد. ما عبد كلمة، التاء كلمة والميم كلمة، صحيح. تم كاملة كلمة، صحيح. ما لا فرق، يعني لا يؤثر إن جعلت التاء لوحدها ضمير والميم حرف جمع، أو جعلتها كلها ضمير كما ذكرنا في حينه. الواو كلمة، ولا كلمة، أنتم كلمة، عابدون كلمة، ما كلمة، أعبد. اللام كم، دين كم، الواو، اللام، الياء، دين. هذا هو التفكيك، لأن كل كلمة من هذه الكلمات تحتاج إلى إعراب فيما بعد. طيب فعل، قل فعل، يا أي، يا أي. إيش قلنا من علامات النداء، من علامات الأسماء 5. النداء، أي نوديت إذن هي ماذا؟ الهاء حرف تنبيه. الكافرون لا، وما المستدين. رجعوا ما شوفوا، ما قلنا تأتي حرف وتأتي اسم. وصل. لا أعبد ما تعبدون. ممتاز. إذن هي اسم ماذا؟ اسم موصول بمعنى الذي، لأنه يصح أن تجعل مكانها الذي. لا أعبد الذي تعبدون، فعل. الواو والنون، الواو لا، أنتم اسم، عابدون ما اسم موصول. عابدون الذي أعبد، وأعبد فعل، حرف
اسم ما عبدتم أيضا اسم موصول، عبد فعل، والتاء عبدتم هذه تدل عليه لها مسمى، حرف اسم فعل، اللام حرف، وكم اسم وبعدين حرف، واللام حرف، والياء اسم، ودين اسم. كانت هذه المهارة الأولى التي ختمناها في هذا اليوم. الأسبوع القادم إن شاء الله تعالى سننتقل إلى المهارة الثانية، وهي الاقتراب أكثر من حروف المعاني من أجل إتقانها، ثم الانتقال إلى الحديث عن الأسماء والحديث عن الأفعال. يعني بقي 3 دروس وننتقل إلى معرفة الجمل إن شاء الله تعالى. هل في أسئلة واستفسارات؟ وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وقدوتنا محمد. السلام عليكم.